سلام البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ ما تدوش على الصوت، راني مخنوقه شوية بالبرد. بغيت نشارك معكم شنو شريت اليوم ونهضروا شوية. اختي يلا تفضلوا. كما عرفتوا البنات رانا غندير ان شاء الله كنصيف فيه في سلم، وراه غنلوح لكم الفيديو تما، دير لي فيديو راسو سلو الصفوف بحال بحال. حنا سلو في كازا كيقولوا سلو، وفي الشمال اللي هي كنت عايشه انا فيها كنقولوا الصفوف حنايا. شريت بانيو البنات باش بانيو اختي الشمال بانيو. شريت بانيو البنات باش نبقى نخلط فيه الصفوف، غنغسلو بالغطا ديالو باش زوين، بالغطا ديالو كبير وزوين البنات. ها هو كبير، ما عرفتش شحال فيه من كيلو، كاتبين ولا شحال فيه من كيلو؟ لا ما كاتبينش. 4 كيلو وقيله، 4 ما نعرف. المهم 45 ليرة كيدير، 45 ليرة لا شيء بالمغربيه. ها هو البنات على مزيناتو، هو ان شاء الله اللي غندير فيه الصفوف، ندير فيه السلو. غنوريكم البنات شنو شريت رمضان ان شاء الله، شنو تقديت رمضان. واخا باقا ما كملتش السكر، باقا ما تقديتش السكر والحمص والعدس وداكشي، باقي حتى الغدا ان شاء الله عاد نمشيو نتقداو. خديت المايونيز والكاتشوب على حساب كنحتاجو من السلطة، كنحتاجو من الاندومي، كنحتاجو من المقارونه او سباغيتي. كنخدموا بهم بزاف وولدي كيبغيهم. رجعت معكم البنات وخديت واحد البسكوي غنفطروا به الصباح ولا ناكلوه وقت ما خليناه. المهم ماشي ديال زعما رمضان. خديت زيت العود وهو المهم البنات، كيعجبني انا نتسحر به ان شاء الله، نبقى ندير بطيبيط هكا ونبقى نخوي عليه زويته وناكل، كيعجبني بزاف مع اتاي مع البطبوط يكون سخون بالحق. خديت زويته واخا غالي عندنا وماشي مزيان، ولكن خديته ما عندي ما ندير. خدينا حنا باش نديرو العشاء، خدينا باش نديرو العشاء، نسينا حنا خدينا هادشي. ما نديروش اليوم، لا ما نديروش اليوم. خديت واحد الضحكوا عليا اللي قلت لكم، مشيت خديت 3 البنانات لان ما بقاش عندي الصرف باش ندير لهم دابا العصير. دابا حاليا غندير لهم العصير. نوريكم البنات شنو خديت رمضان انا دابا. المهم خديت هاد كيلو ديال الفرماج، الفرماج بيتزا، الخبيزات، الكرواسه ديرها وسط منها، بزاف د الحاجات بحال هاد الخبيزات هادو اللي كيعملوهم وسط منهم، كيعجنوهم ويطيبوهم، كيجي زوين بزاف. كيلو البنات غنديرو في السوبيرات وغنسد عليه باش ما يخسرش لينا ولا تحل. دابا كيكحال خاصني نقسمو وغنديرو في السوبيرات وغنديرو في الثلاجة. خديت شوكولات على حساب رمضان، نبقاو ندهنو وناكلو ان شاء الله باذن الله. هذا خلاص خديته اليوم باش نديرو العشاء زعما، وقيلا نقدر ندير ليه شي حيد. انا درت ليه دابا البيض، هذا خدينا غير دابا باش ناكلو زعما. هادو خلاص رمضان ان شاء الله باذن الله. هذه الكنور ديال اللحم، وهذه ديال الجداد، حنا ديال الدجاج. كنحتاجهم بزاف، كنحتاجهم في الطياب بزاف، كيبنوا الماكلة. وتخنقت اختي، تخنقت اختي بالبرد، تخنقت. ايوا وليت معكم اختي، عطست مني رجعت العطسه صافي. هذه البنات خميره ديال الخميره ديال البطبوط وديال الخبز، خديت فيها 4 الحبات كيبقاو غنديرهم في سوبيره حتى هما ونغلق عليهم لان كيخسروا ليا، كيخسروا. خديت هذه ديال الكيكه، الخمارات ديال الكيكه كنحتاجهم، وخديت الفاني حتى هما كنحتاجهم هكا. خديت هاد البسكوي كنبقى نديرو مرة نديرو ليهم مع ال flan بحال كيكة. طرطه. هذا خلاص كنحتاجوه هاد الناس مع هذا الشيء انا اللي خديت راه دغيا غيتسالى في 15 يوم الاولى راه غيتسالى ان شاء الله. مثلا كنور وهاد الفرماج وهاد زيت العود وهاد الكاتشوب مايوز غيبقى، اما هاد الشيء غيتقاضى طبيعي الحال. هذا قلت لكم غنبقى ندير هذاك البطيبيط الصغيور وغنبقى ندير فيه السلطة وندير معاه الكاشير، يجي زوين ويجي هائل بزاف بزاف، كيعجبني انا. كيعجب حتى الدراري ولادي. خديت هذه فيها 5 مع 6 الحبات، ما نعرف شحال فيها. فيها 4 الحبات، ها هي ب la sauce ديالها، فيها 4 الحبيبات، زوينة بزاف حتى هي كتستعمل حتى هي. خديت الحليب خلاص، الحليب غندوزو هاد اليومين غنفضيوها معاه. خديت البنات هذا القطن، مسح بيه عيني وكنلقى صعوبة في الكحول مثلا كيضيع عليا، خديتو هذا à part. خديت البنات هذه ديال السلطة، الذرة اللي كنديرو في الشلاضه، خديت جوج علبات باش كنبقى نخدم بهم باش ما يتفتحوا كيخسروا هما حتى هما. خديت اسيدي، ترجع الفيديو كيمشي كيعاود يرجع كنعاود نحله. خديت هاد ال vanille، هاد بحال هذا، بحال سميتها ما عرفتش كنقولوا ليه حنايا بالمغربيه، كاع نسيت عليه. المهم vanille كنعملوه مع الحليب ونعملوه flan، يا ربي نسيت انا تفكرتو. خديت flan، خديت هادو باش ندوز، ما غنديرهمش كل نهار، ما غنديرش ليهم كل نهار، مثلا نغبي يومين ندير ليهم وحده، نغبي يومين ندير ليهم وحده، ماشي كل نهار غنديرو ليهم. خديت شحال من حبه، خديت 4 الحبات وغنغير ليهم، نوع ليهم، ما نديرش ليهم كل نهار. قلت لكم خديت البنات هاد الخماره هادي ديال الكرواسه، ماشي ديال الخبز، ديال الكرواسه وماشي ديال الكيكه، خاصة بالكرواسه هادي. خديت اختي عواد الودنين هادو ديولي. خديت هادي ديال الثومه كانت خاصاني حتى هي خديتها، هادو ديولي نجي نرجعهم pochette. خديت العواد ديال الند، كيعجبني البنات بزاف، انا في رمضان كنعملو الصراحة بالليل ماشي دابا. هذه خلاص غنزيدها للسلو، كنت حبه الحلاوة كان خاصني ما جبتهاش نسيتها وجبتها دابا هي والطحين، هي غنحطها باش نحمرها. حيدو pochette، نجيبو pochette اخر. خديت البنات هاد الطحين هذا زوين، والطحين هذاك الابيض الزوين ماشي الكحل، هذاك الابيض اللي ما كيكون زوين في الرغايف، زوين في الكرواسه، زوين في البيتزا، كيجي زوين بزاف. خديته باش نبقى نستعملو. ونسيت الزبدة، حقا ما خديتش الزبدة والله الا عندي الزبدة باش نخدم بها سلو. ها هو 5 كيلو ديال الطحين، باقي اختي الخير، باقي خير، باقي اختي باقي. الفيديو غيتسالى ثاني ونرجع لي. رجعت معكم البنات. شنو خديتي؟ اجي وريني، اجي. خديت هاد السميده هادي كنحتاجوها مع الطحين طبعا، لان المسمان والبطيبيطه كنديروا معاها السميده، نتوما راه عارفين ضروري السميده. وخديت هذه البنات كريميسه، غنوري نسيت كريميسه ما وريتهاش لكم. خديت البنات هذه ديال ال pochette البلاستيك اللي كيكون رقيق، كنغطوا به الماكلة للشيطه، نغطوا به الكراويسه، نغطوا به الخبيز، نغطوا به البطوط هكا حتى الغد باش نقدروا نلقى مزيان لينا. خديت البنات واحد الكراويسه كتباع في ال market زوينة بزاف، ها هي جديدة وفيها الشوكولاط من الداخل عرفتي، ولكن كانت رخيصة دابا غلوها شوية. يكون فيها الشوكولاط عرفتي ملي كتسخن كتولي واعرة، شفتو كتسخن كتجي هائلة. نسخنها زدت حتى هذه، خديت جوج باش يبقاو ليا. خديت هاد الزبادي اللبن باش كنحتاجو مع الشلاضه، كنحتاجو في الطياب بزاف الحاجات. خديت صلصه مطيشه الحك حتى هي غتبقى ليا لان خصني نقسمها في بوشيطات صغار هكا، نخزن هكا ونديرها في فريغو. فين ما بغيت نطيب شي la sauce شي حاجة نجبد البلاستيك قبل ما نجبدها كاملة نقسمها احسن. وخديت خلاص هادشي باش نسيق الدار، وانتم عارفين رمضان كيكون ريحه البيض وريحه هذا كبير كيديني انا بزاف، كندير منه شوية. وشنو باقي البنات؟ وخديت مهراز. مشى نرجعك، تمشي نرجعك. خديت البنات مهيريز، خديت مهراز وصافي. هادشي اللي خديت اختي، الصحة والراحه. كرواسه بقيت كنهضر تتحرق وصافي البنات، هادشي اللي خديت. جات واعرة بزاف. المهم التقضيه ديال رمضان راه هي هذه، ضروري. الاهم هي خديت ماكينة ديال العصير هاد العام هذا، خديت ماكينة والله الا العام اللي فات كنت بلا ماكينة صعيبة شوية. شوف الطحين شنو دار لي. نسيت البنات، نسيت، كنت غنسى. وخديت واحد les bottes واعرة البنات، واعر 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 بزاف بزاف، غيعجبكم. واعر البنات، تعجبني انا بعدا، راه حمقني. ها هو شفتوا واعر كيتباع. ديري ليه حتى هو، ديري ليه ال solde، ديري ليه حتى هو ال solde. عرفتي في اللبسه كيجي واعر بزاف، كيجي زوين في اللبسه. وخلاص مع فيه هاد الوريدات هذا وهاد اللوين، لبستو مع هاد ال manteau انا جاني واعر بزاف، جاني زوين. ومع الكحل كلشي كحل، وهاد ال manteau جا زوين بزاف. ايوا هذا ما كان، بالصحة والراحة، ويدخل علينا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول في العمر. ما كذبش عليكم، انا الحمد لله يعني الانسان كل عام كيزيد شوية، كل عام كيتطور شوية. شحال من حاجة زادتني هذا العام الحمد لله. يعني كما كان الحال الحمد لله، غاديين مع الوقت وغاديين مع الزمان. المهم باقي لي بزاف الحاجات ما خديتهمش، باقي لي قلت لكم باقي لي السنيده والسكر العادي. السنيده نحتاجها في العصير، والسكر العادي خلاص، الاتاي والقهوة. وخديت القهوه، واحد القهوة زوينة البنات نوريها لكم. قهوة هائلة جدا. ها هي خديت هذه، شفتوا زوينة بزاف بزاف، وفيها واحد الريحة واعرة. انا déjà عندي قهوة، ها هي déjà عندي هاد نيسكافي هادي، ولكن هادي عجباتني، قالك زوينة، قالك حكه فيها شي مذاق زوينة فيها وفيها، خليناها سيدي. صافي. وخديت جوج بلاطوات ديال البيض، ها هما حكا، خديت جوج بلاطوات باش يبقاو ليا. باقي ليا البنات، باقي ليا الدجاج، غناخد شي جوج دجاجات عاود نهني راسي من هاد التقضيه ونهني راسي من هاد التخربيق. والله نحط كلشي في الدار. المهم عندك كلشي في الدار، ماشي بحال كل نهار سيري ال market جيبي، كل نهار سيري للسوق جيبي، كل نهار سيري لعند مول الحانوت جيبي. هكا كتقضي كلشي مزيان مزيان، كترتاحي. غنستف هادشي اللي في الثلاجه واللي في هذا في هذا، ونبقى ان شاء الله غير غدا وصافي غنصومو ان شاء الله. يلا like like البنات، like، شاركوا الفيديو مع.